FM. الكلمة ليك. اليوم وزير الصحة في وقت ما يسمع وزيد ينصت ولا عيطنا باش يسمعنا يفهم منا أكثر. اليوم نسمع فيه في RTC يتهدد فينا انه باش يرفع قضية ضدنا. اي مرحبا به، احنا de toute façon نهار الجمعة on va déposer القضايا نتاعنا، وهو ماذا به يسارع قبل نهار الجمعة بيزيد يشكي قبل. Cap FM. الكلمة ليك.